يعني دمك اغلى من دمي، بس اريد افتهم. والله 17 مليون سقاط. عمي عن اي ذنب خافن ببال الغزالات صاير باتجاه الشمال. نقدم الاعتذار عن كل شيء، وانتم واحد احنا وياكم، وتفضل سولف شنو اللي يرضيكم بيكم خير وتدلل. اهلا وسهلا. الله يسلمك. تفضل سيد كريم. الليلة هاي الراحة اجتهاد الامام القاسم ابن الامام الكاظم، يشتر عليه وعلى الغزالات كلهم، هم نسابتنا والشبل خواننا وكل من نقولين اخوتنا وعلاقتنا. واترك حديثي بالصلاة على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال خال الغزالي سيد كريم ابو حسين. خالي هاي 40 مليون. قول هواي. لك تامر تامر تستاهل. تامر خير. انا ولد عمي، احنا هو وين ما نمشي احنا واحد. سيد طالب على حصتك. انت حصتك. حصتك. لا بالله سيد ابو رسول الله وجاي يقول وانت لك نصيب طول. محمد اعطينا شيمنا خالد، نعرف يا خوالك. اعطيكم خمس خالد. ما عندنا خمس السادة يطبخون طبخ. طبور انا موش مرحب. هم متعلمين على يصير يهودي تعال خالد للسادة الكل السادة ولا سيديتهم طبعا ما حاط بجوبهم انا، لكن سيديتهم سهمكم الى 20 مالاتكم اللي اخذتوه. المنقولين عندهم 5 ملايين. واهلا وسهلا ومرحبا. بعد الشيخ حسين ما وسولف. هسه ترى سكار تدرون بيه ولا؟ هو هسه انت سهمت بس احنا ماشي هاي اسمح لك غير قانون هذا ماشيين عليه. محمد احنا اللي خلنا اسولف لكم سالفة. ما نسولف بالله اكره التطوير، لكن عمي ليش تجامل الوادم؟ كل هذول مالات يعطيك اياهن لو يسع قلبك. وصلنا للصف. محمد والله اكره تخنص اطل جاويد نص السادة لهم نص السادة. انا اسولف امام الطرفين ترى سامحوا لي يعني، بس الحقيقة انا هاي شغله اطلب اكثر من لازم وانزل هاي ما ادري، بس هي ماشية كلمة انا اعرف حقي وانتم تعرفون. ماشية. 4 اشهر صاير الملغيات، والان صار 20، صار قبل 4 اشهر 20، وانا واحد من جاء بالديوان انا موصل 22 مليون ونص. للي هيبة لاخوتنا الشباب انا وصل، ولا يزال هسه انا موصل 10 وبعد 12 ونص موعدهن بعد 5 6 ايام لازم ادفعهم. بتقول لي 15 انت لا بس خلنا اكمل لك. اكو اسمعني ماكو وحدنا عمي، انا والله ما اريد احكي بس احنا سالنا سؤال بالديوان جاوبته. لحد الان نوصل 15 مليون. لحد الان انا نوصل 22 مليون. ما ادري بعد انتم امام. واليوم السقاط نص الفصل. دهس اخويا. لا ماكو احنا اسمعني هاي مشت محافظة كربلاء قبل 4 اشهر ماشية. قال اسمع على الغدالات 5 ملايين. انا بالمشي نص ساعة واجيكم. لا خواله لان انت موجود بالمشيه؟ موجود. رحم الله والديك. 5 ملايين قال لنا هديه، قلنا اجل الله هديه ماكو احنا ولا عندنا هديه، ذني فصل 25 مليون. اسمعني 25 مليون. دخلنا خدمة وقبل 4 اشهر الفصل كان 20 والفصل 8 فصول اضبطها لك بكربلاء الفصل 8 8 فصول واجيب لك راعين نفصلين 8 على 20. ظلت بالان يريد يصفون ياخذ مليون يصفط الكلين ياخذ 5 ياخذ 10 هذه بس كذبه وحظه بخت وانت موجود بها انت لا والله 25 مليون ولا لا. قاموا العامر اسمعني خلينا قاموا الغزالات وقالوا عز الله ترى فصل ما عندنا هديه ولا قاموا. انت موجود من قالوا ذلنا هديه عبد الله المربي قلنا هديه ما عندنا احنا عندنا ذلنا فصل 25 ما ادري لا بالله كنا مو هديه لا بالله فصل 20. يعني ما في دم اليوم اغلى من دم، والله واحد يدي جامل بحقه هذول الله بالخير عليك خالد كل يصفطوني بعد عيني. اول شيء صدقني لا الغزالي ينفع لي ولا الشبلاوي ينفع لي، احنا نتكلم حق الله ساده مشايخ اليوم منقوضين، احنا ما نجاملكم ولا تجاملوني. ابو محمد خالي انت واخوانك على الراس، وصلنا للصبه ونريد من الصبه. لا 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 يعني لا. اريد اقول كلام اني تعقيبا على كلام الشيخ ابو محمد. ابو محمد الشيخ ضرب لكم امثال، مو يمنا احنا، ما لنا علاقه. لا. احنا ما زعلانين. قال لك ما علينا ولا عليهم. اكو مثل يقول وحرتك في فرد ولا وشار. ما نستنى عليك، هذا يثبت لك هسه ابو العالم، هلا خلي هسه خلي يثبت لك. عمي ليش حقيقة ولا غزالات هواي يعني. على محمد وآل محمد.